السلام عليكم لا فامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. مرحبا بكم كاملين في الفيديو جديد. اول حاجه بغيتكم تسمحوا لي على هذا الغوطاغ، مي انا جيت مع واحد الوصفه اللي غادي تعجبكم كاملين، انا متاكده. هذه الوصفه سهله وتصاوب بالسرعه. لا بوش او فيغيرو روشي. كتجي كتحمق. بقاو معايا حتى اخر فيديو. كملت ليستوار بلو نوار فيها نعشق، هي ما جايبه اخبار. كملت ليستوار بلو نوار فيها نعشق، هي ما جايبه اخبار. كنت نبغيك على فولي واليوم من عشقك صيدي زولي. كنت نبغيك على فولي واليوم من عشقك صيدي زولي. ديزولي انا غنشونجي هاد النمرة ديزولي. اول حاجه اللي غادي نبداو بها هي لا غاناش. دونك عندي هنايا 200 مليلتر ديال لا كريم فريش، 200 مليلتر دو كريم فريش، سي ليكيفالون دان كارطون. غادي نسخنها. فريمون ا فو دو. دوك العافيه خصها تكون ناقصه، ما تكونش مجهده. فوالا. وهنايا عندي 200 غرام ديال الشوكولا، شوكولا نوار بور باتيسري. دونك 200 غرام دو شوكولا نوار بور باتيسري، وغادي نحطهم بشويه بشويه باش يذوبوا مع لا كريم فريش. دوك غادي نبقى نحرك باش ما يلصقليش حتى يذوب. ديزولي انا غنشونجي فوالا، هذا الشوكولا ديالنا داب كامل. دابا غادي نطفي عليها، بدات كتغلي غادي نطفي عليها. وغادي نكوب هنايا 50 غرام ديال الزبده، ها هي 50 غرام دو بور غادي نكوبها هنايا. دوك العافيه مشدوده طافيه، وغادي نحرك حتى تذوب لي الزبده. وديك الساعات نعملها ديريكتومون في الفريغو، على الاقل واحد 3 سوايع ولا 2، باش هاد لاكاناش تشبر شويه، تولي شويه قاصحه، باش ديك الساعه نقدروا نخدموا بها. اونتر طون غادي نعدلوا لا جينواز. Donc j'y ai versé 50 grammes de beurre et là je vais la mettre au frigo pour qu'elle refroidisse et pour que la ganache durcisse un peu, au moins pour 3-4 heures. Et entre temps on va faire la génoise. Voilà. Donc d'abord غادي ندوزو نعدلو لا جينواز. اول حاجه قبل ما نبدا ضروري نشعل الفران ب 180 درجه باش يسخن على خاطرو. وثاني حاجه فرقت الصفار من البيضات. دوك غادي نبدا بالصفار. عندي هنايا 120 غرام ديال السكر، غادي نكبهم فوق البيضات. دوك 120 غرام دو سكر. سمحوا لي حيت بزاف البنات كيبغيو نعمل لهم لي غوسيت بالفرنسي. المهم عمتي نبقى نقول لي زانغريديون بالفرنسي كل مره. دونك j'ai séparé le blanc des jaunes. J'ai mis 120 grammes de sucre sur le jaune d'œuf. Et là, je vais mélanger pour que le mélange gonfle. Donc, d'abord, غادي ندوز البياض ديال البيضات ونطلعو. Donc, je vais faire monter les blancs en neige. غادي نرجع لهاد الصفار ديال البيض ديالنا اللي مخلط بالسكر، وغادي نكب فوق منه 80 غرام ديال الطحين. دو 80 غرام دو فارين، وضروري نصفيه بالصفاي. ها هي. وغنزيد فوق منه 40 غرام ديال بودر داموند.
وبودر داموند ولا ديال لي نوازيت ولا عندكم اللي بغيتو. هاي 40 غرام. مازال كاينه شويه ديال باش ما نضيعو والو. فوالا حتى شويه ديال الطحين. فوالا ودابا غادي نجي نخلط. ملي خلطنا الطحين واللوز دابا غادي نزيد فوق منه هاد البياض. شنو غادي نخلطو غير بشويه بثلاثه اون دو ولا 3 فوا. نخلطو بشويه. لاباطا جينواز ها هي واجده. ها كيفاش كتجي فريمون اونكتويوز. ودابا غادي نعملوها في اللاطه ونعملوها في الفران. دوك ملي نعملوها في اللاطه خصنا نقادوها باش ما تجيش واحد الجهه غليظه واحد الجهه رقيقه. Donc sur la plaque à cuisson il faut bien l'égaliser. وغنعملوها في الفرن 10 دقائق على 180 درجه. دونك 10 minutes à 180 degrés. نسهر ليالي ما على بالوش لكن نسيري هو غادي يقوش. نسهر ليالي ما على بالوش لكن نسيري هو غادي يقوش. واخا تعياي ما تقول انا من عشقك سيدي زولي. واخا تعياي ما تقول انا من عشقك سيدي زولي. طابت. دابا غادي نوجد واحد الخرقه اللي ما فازقه ما ناشفه. خرقه كوزينه ها هي فزقتها شويه وغادي نحطها فوق لا جينواز ونقلبها. هيدا راه كتشوفوا دابا كي عامل. غادي نقلبها. خرقه خصها تكون نقيه بيان سور باش واخا غادي نلويها مع لا جينواز ما غاديش تفسخ لي. دونك دابا جو في اسيي نزول الكاغيط. شويه عندك لا جينواز تقطع ولا تهرس. فوالا سوبر. ودابا غادي نلويها. دوك خرقه فازقه قلت لكم وغادي نلويها باش من نكون كنصاوب لا بوش لا جينواز تخدم لي فاسيلمون. فوالا دابا غادي نخليها هيدا حتى تبرد. دوك وصلنا الوقت اللي غادي نعمرو ونزوقو لا بوش ديالنا. ها هي دابا بردت. هنايا وجدت لا كاناش هي كانت في الفريغو. هنايا عملت شويه ديال كاكاو. دوك دو لا بودر دو كاكاو مخلطه مع الحليب سهله. هذه باش نفزك البسكوي. دوك نفزك لا جينواز ماشي لو بسكوي. وهنايا عملت قطعت واحد 10 ديال الفيغيرو روشي
قطعتهم طروفات كبار، هانتوما كتشوفوا طروفات كبار. دي بتي مورسو ديال نوازيت قطعتو باش نزوق بهم، وهنايا واحد 4 فيغرو الا احتاجتهم بوغ لا ديكو. دونك غادي نبدا دابور نفسخ هاد لا جينواز. ها هي غادي نفسخها شويه من ولا نحيدها مره حيت مبقاش ما نزيدش نحتاج هاد الخرقه. ها هي غادي نفتحها وغادي نبدا نهز، غادي نهز الباسو وندهن الشوكو، ندهن لا جينواز بالشوكو باش البسكوي يكون فازك، ما يكونش ناشف، ما يكون كيتنكل. فوالا وما تخافوش يتعمروا. انا قلت لكم راه هذا راه ساهل بزاف، ما كيحتاجش شي مقادير بزاف. وكاينه طريقه اخرى باش تعوض هاد لابوش او فيريرو. دونك باغ اكزومبل خصك اون غاناش فيريرو، تقدر تعمل غاناش فيريرو، مي هاد الطريقه هادي سهله وانتوما شفتوا ما كتشبرش الوقت بزاف. وانا كتعرفوني راه دائما كنجيب لكم لي غوسيت ساهلين. دابا غادي نبدا ندهن، نهز لا غاناش ونبدا ندهن. الا عندكم هاد لا سباتول حسن، لما عندكم شي عيب واحد لا كوير. دوك غادي نبدا هنايا طروفات ديال فيريرو نحطهم، وغادي نبدا نلوي. فوالا عاوتاني نحط هنايا نزيد لا غاناش. فوالا دابا غادي نبدا ندهن من الفوق ونغطي هاد لا جينواز بلا غاناش.
نرجع كامل الشوكولا. نسهر ليالي ما على بالوش لكن سيري هو غادي يقوش. نسهر ليالي ما على بالوش لكن سيري. فوالا ها كيف كتجي لابوش كتغطى بالشوكولا كامله. فوالا ملي كتساليو كتزوقوها اللي بغيتو. كاينه انا اخترت هنايا لي نوازيت عملتهم في الفران واحد شويه وقطعتهم وفيغيغو عادي نقطعو نحطو باش نزوقو. فوالا ديك الساعات كتعملوا اللي بغيتو، اختيار ديالكم. بغيتو عاوتاني ترشوا عليه شويه ديال السكر كلاص باش كيعطي شويه دو كولور، تقدروا تعملوا. فوالا هيدا. وتقدروا تعملوا عاوتاني هاد لابوش هذا بالمذاق اللي بغيتو. تقدروا تعملوا غافايلو، تقدروا تعملوا كيندر بوينو، تقدروا تعملوا او فريز او فروي، فريمون من الذوق ديال كل واحد. كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو اللي جات في الوقت ديال لي فيت دو فان داني. راه شفتوا سهله وتيقوني غادي تعجبكم بزاف. كما العاده كنقول لكم شكرا على لي كومونتير مزيونين اللي كتخليو لي، والحمد لله لاشين كتطلع بشويه بشويه. هادشي راه كيشجعني بزاف. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كملت ليستوار بلو نوار فيها نعشق هي ما جايبه اخبار. كملت ليستوار بلو نوار فيها نعشق هي ما جايبه اخبار. كنت نبغيك على فولي واليوم من عشقك صيدي زولي. كنت نبغيك على فولي واليوم من عشقك صيدي زولي. ديزولي انا غنشونجي هاد النمرة غير زولي راه ما بقات بيناتنا هضرة. ديزولي انا غنشونجي هاد النمرة غير زولي راه ما بقات بيناتنا هضرة. نسهر ليالي ما على بالوش لكن سيري هو غادي يقوش. نسهر ليالي ما على بالوش لكن سيري هو غادي يقوش. واخا تعياي ما تقولي انا من عشقك صيدي زولي. واخا تعياي ما تقولي انا من عشقك صيدي زولي. ديزولي انا غنشونجي هاد النمرة غير زولي راه ما بقات بيناتنا هضرة.